اسحبك بعد صبري بعد اوف كبرت انت قاعد هون يا كده بنزين لا بنزين اي والله بنزين طلعت Brahim is 15. Here, of all places, in this terrestrial purgatory of fire and smoke, live hundreds of children, refugees. Around the village of Abu Qadir, in the northeast of Syria, 50 provisionally constructed refineries are darkening the sky. The people need fuel to transport oil. In order to produce electricity, the region lies outside the sphere of control of Bashar al-Assad. The children fled from Aleppo or Idlib, from cities that were destroyed by the war. They are wasting their youth here in the poisonous vapors of the refineries. They are sacrificing themselves to the black gold out of pure desperation. Brahim lives in this shack, only a few meters away from the refinery, with his mother and 8 siblings. His father drove to Raqqa to save his eyesight. He'd always worked as a welder. Now he's almost completely blind. لا بشتغل معه يعني مو مساعد بشيل نص الشغل عنه هو يشتغل وأنا أشتغل بسلق مو مريض أنا أشتغل عنه أنا بسحب كيسين بقصه وبلحم بقصه بركب له بور جديد وبرجعه على الحراقة هذا شغلي 7 سنين لأني بيه تعب وخطر وما ريت أتعلمه يعني أخاف بينه بطق حراقة يعني تقتل العالم إنه يوم طول ما لك واقف ما بيه خطر يأثر العيون ما تخليه ما ينام الليل الواحد من عيونه ونوبات تصير عليك خطر تسحب عليك حراقة تكوني بقلبة الحامي وتشفط تطيرك لبرا Two of his brothers are also already working in the refinery. Shada, 13, and Mahmoud, 8 years old, are sitting on the back of the motorcycle. Ahmed is steering the excavator of the refinery. اسمي عمري 10 سنين بالفحم وكيسنات قاعد يشيل فحم أنا حابة أشتغل هالشغل يطلع مصروف للبيت ما داعي يجيني بالشغل كلش قال الحراقة لأنا شغالة هاي ما نجرب نفوت وراها حراق من يطلع الفحم مثل شغالة ما نجرب نفوت وراها ما تخلص برد الزيرو ونرجع له. With this kind of oil handling, poisonous dust and gases are created. Benzene, carbon monoxide, and sulfuric acid. A lot of environmentally harmful and cancerous materials. Ahmed and Brahim are inhaling them without protection. يقول لك أنت صغير بس جباري كان عمري 7 سنين 3 شهور هلا صار عمري 16 يعني صار لي شي 8 سنين هون والله هذا اليوم ببطل أحسن يعني
شغل تعب وشحوار ومو نظافة. هو نزل مغال أول. هذا مهدي هذا. As a welder, Brahim earns the equivalent of 25 euros a month. The smallest only earn a few cents. But at least they get one meal per day. Brahim and the other children work 10 hours a day, 7 days a week. قال لك هذا كيسين بعد ما خلص الحام فوتوا قلب الحراقة بلحم الحام حديد فاضي أسكروا بعض عشان ما يهرب نفط الحموا هسه الشروط بالشلخ ودقه الحموا أسكروا خالص وهذاك كمان هيك ودخلوا قلب الحراقة والحم الداير شباب خالص ضاع يا مسح ضاع عليك. Damen would never have thought he would end up here, in these tanks. He wanted to become an engineer in Aleppo. كنت طالب بس تركت المدرسة الظروف المادية صعبة والله شوية بيه تعب صعب يعني بيه شوية صعوبة يعني يكون بيها شوية حرارة وأثر المازوت يعني أثر الحرق بها غاز شوية غاز يعني شوية يأثر على وجهنا شوية تعب يعني بيه والله بدنا تقريبا شي ساعتين 3 نخلص احنا 2 ايه بس نضيف والله تقريبا بالاسبوع 2 3 والله 10,000 ليرة ها يدق عليك هذا بسيف بضراط قال جيب معك مدري ايش شو ليه Every minute, Brahim is risking his life here. He knows that and thinks about it a lot. What? 6 months ago, his cousin Yusuf was found unconscious in a tank that he was repairing all on his own, almost suffocated by methane. In these thick boilers, the crude oil gets heated to separate the fuel. يعني بحطوا بيها 42 طن نفط بحطوا بيها 42 طن نفط ضل شغله 24 ساعة نار بيطلع بنزين وغاز ومازوت بعد ما يخلصوا يدفردوها يفتحوا الطاقة يفوتوا بيها عما ينطفوها يرجعوا يسكروا يرجعوا يعبوا نفط ويجوز يصيب بيها عطالات وحريق يعني معرضة لكل شيء الحراق قنبلة وشفت مشغولة معرضة لكل شيء تنحرق تنفجر معرضة لكل شيء يعني ما تحس بحسابها والله شفت كثير الناس احترقوا وماتوا هاي من 4 سنين طقت عليها حراقة من هون عم يسوق بالحراقات وفتح البيشون علي واحترق ما في خطر بس سبحان الله بس رجع الطبيعي كله الى هون وقف بس علاج ما عاد يمشي العلاج لهون سويت عمليه بالشام سويت عمليه بالقامشلي والحمد لله صح هاي قصوه بالقامش هاي قصوه بالقامشلي دكاتره اصلا ما اقدر اشتغل كل شيء فيه نهائيا. Ahmed comes from Aleppo as well. He's been doing this job since 2014. Today, he's proud of his position as leader of the refinery and that he's producing 20,000 litres of fuel every single day. The danger of this kind of oil processing appealed to him. ابعد فوت كمل. Now the tanks have to be emptied to burn off the oil residues and keep this volcanic eruption under control somehow.
صار فوق ال5 سنين، أكثر من ال5 سنين، من 2014 صار له الحراقات، بس ما كان كبار، كان برميل حديد. أول ما اخترعوا برميل حديد سات كوب، وبعدين شوي صاروا يتطوروا ويكبروا. أنا صار لي 6 سنين أشتغل بهالمهنة هذه، وهذه الصغيرة كانت حراقة، هي خمساوية. The boss doesn't really have any issues with child labor. هو يمكن بيا مسؤولية أو يمكن بيا حسنة إنه أكثر، يعني إنه صغار عم أشغلهم من شان إنه يعيشوا أهلهم. يعني أنا كنت أشتغل عمري 12 سنة، كنت أشتغل بالحراقات من شان أعيش أهلي. يعني عشت بنفس اللحظة اللي هلا الأطفال عم يعيشوها. يعني ما بغير هالشغلة هون، ما بغير الحراقات. Ahmed works under supervision of the PYD, the Kurdish party in Syria. It controls the region, picks up the fuel and distributes it. But the refinery is also keeping a shadow economy running. As discreetly as possible, these men are filling their canisters with diverted gasoline. They sell the fuel on the side of the street. والله كل شهر نجي ناخذ غازات للبابور. غاز ذوبي يا الله، هاي دوري ما عليه دمرك، ما عليه للبابور للنار. ياخذ الحمل ويقرموني 150,000 ومين هدم بيتي. السلام عليكم. They live off the fact that the directors of the refinery turn a blind eye. Brahim also profits from the gasoline trade. هات هاي نظف الإيد بس تبليه بإيدك هيك تعملي إذا يروح منيح، وإذا ما يروح هلا بوز تحطيها ايدك هيك بالهواء بوز. هذا نوعية جيدة. بير ما هو كويس تحطيه هيك ما يروح. How could it come to this? Why do hundreds of children have to work here? In the northeast of Syria, all state refineries were destroyed in the civil war. The pipelines of the east were interrupted in the west. Most electric power plants in this area of 15,000 square kilometers are at a standstill. Since 2015, due to the war, there has been a strong presence of foreign forces against the Islamic State in the region. Against military protection, the Democratic Forces of Syria transferred the funding rights to the Americans contractually for a majority of the Syrian oil. The US Army also takes care of the protection of the lorry columns, as well as the oil fields. Abu Jawan is the Kurdish director of the oil reserves in the region. يعني دانست الدنيا ما باناره سر أساسي سياق ودابو يعني يكجي عقدا مصفاي يكجي عقدا فروتنا خامي يكجي عقدا مشاركة الإنتاج يا حيا كيارجي ليمي كرساني مطاري هوليري دورا برا نبيني إيه هندك نتشتكي ماتشي ترى ديركيناك أم مساهم فعال محليا وعالميا أنه أم خزايا في عرض مساهم قوي خرابكن يعني وحل تني جغيني مصافي نظامي بين هريمامة وكاربكن يعني إنه تي أمن الصناعي سروات شيكة أفراستيك يعني
واقعك يعني مبير مجيان كل يعني قلق جينج خورد قدي شوتينه ومرينه وفاة بونه زاروك جي جنجي وحمي. Every day, 40% of the Syrian oil is being extracted here. The water, extracted and secluded from the oil, creates gigantic environmental damages. ناف آبا قوندبينين شخونا نجمكي طبيعي أب آبا قو أم شخاميل قرزيرو فصل دكن جي بترولي يعني ناقا أم خوينا بسكنا ما أم جزئيا تسممن قديش محطة قرزيرو تي أو جي وقت حراقاتا مساهمة بآما خراتك نخوشا زيدتك تعديل ملدك تعديل حيواناتك وأفدري دول حاجتين 1 كيلومتر المشي دقلك وندارو دقلك مزار عاري ودقي حياة عالية خاتونية. The environment will be damaged for the long term. The evaporated toxins pollute the earth and the groundwater. The oil refinery has poisoned everything in the region, even the cattle. Eight o'clock. Brahim is done for the day. His eyes are burning from sweating and smoke. والله الشغل بتعب كتير. يعني أتمنى هيك أطلع شي برا أشتغل مدينة نظافة وما بيتعب مثل هين. هون تعب ووسخ وشحوار. تطلع الهواتف تشوفي شباب يعني عمره 16 سنة غير. يعني بينقذوا بيض حتى صاير مثل المرأة. بس هون مو الشمس واللحام جبالي واري حق وجههم. Brahim would like to be with his friends in Germany. They escaped all of this. One day, he wants to study, explore Europe, enjoy his youth. He wants to go far away from this scorched earth. Every evening, he buys a remedy for his sore eyes. قطرة قطرة والله ما بعرف اسمها، ما بعرف اقرا وانا هيك بتعرف اسمها. باخذ مخدر مشان العين الوجع. باليوم يجوز 2 أو 3 حسب. ايه يوم بصير بيوجع كثير كثير بحط منه. واليوم احط كثير يعني شيء 50 مرة حسب. ابوي ويحط منه اولي يجيب منه بقى. Brahim is risking his eyesight, just like his father. مخدر مشان العمليات، مثل الجسم غريب دخل بالعين يستخرجه. باليوم تقريبا ياخذ 2 باستمرار. اكثر شيء الحدادين الموجه يستخدمونها، اكثر شيء ابراهيم الجادي راجع. لا ما يصير، لأن سبب تخريش للعين، هي سبب حساسيه. استخدام المتكرر يسوي تعب بالملتحمه.
يسوي تخريش مثل التجريح يعني يجرحها. هو لازم ما يستخدمها، بس طبيعة شغله بده يستخدم جبال. 10 years after the outbreak of the civil war, Syria lies in ruins. The refugee children from Abu Qadir never got to know a different everyday life. Fleeing again is the sole thing that remains for Brahim and the other children of the refinery. أول سنة مليت منه. صار لي 7 سنين أشتغل بيه. من أول سنة مليت منه. أشتغل سنة ورا سنة وتروح السنة وترجع السنة وما نحس بيه. بقول ما أطلع الحام يعني بس يوجعوني. أقول إنه بطلت أطلع الحام. إجباري أفوت بالحراقة يدخن عيوني يزيد يرجع الوجع. اي والله كل ما يوجعوني عيوني اخاف مثلا ما تطيب عيني او تأذى النوب يعني تصير مثل ابوي. الاخ ابوي ما يجوز ما تطيب عيني يعني يجوز خالص ما تطيب. وانا اخاف لا يصيبيني مثله يعني. فأضل كتير يعني ما اشتغل يعني قدر الامكان ما اطلع الحام. يعني افوت بالحراقة جواي تدخن علي وتوجعوني عيوني. $100,000 اطالع اهلي واطلع شي دولة برا. اشتغل غير شغلي اغير كل الشغل ها واقعد ببيت نظيف وارتاح من الشغل كله يعني. اي والله يعني اذا اروح يعني فورا ابلش بالدراسة. لا بعرف لا اكتب ولا اقرا يعني. او اروح يعني شي دولة برا فورا اصير ادرس واستمر بالدراسة كثير يعني. In August, Brahim was arrested on his way to Europe. His plan failed, and that's why he continues to work in the refinery with his brothers.